فطومة زوجي عنده ماء على الرئة واليوم يكح دم، هو عنده سكر مدخن ويأخذ أسبرين. بدها دراسة ماء على الرئة. ليش ماء الرئة عنده؟ هل عنده تضخم بعضلة القلب، يعني قصور بالقلب، عنده مشكلة بالكلية، يعني أو عنده احتقان بالرئتين بسبب تضخم عضلة القلب. هلا عم بيسعد دم، قصور القلب واحتقان الرئتين بالسوائل الزيادة ممكن تعمل دم، خاصة إذا عم بياخذ أسبرين يعني. فإذا عم بيطلع دم لازم يوقف الأسبرين. هلا فترة يوقف الأسبرين لبين ما يوقف الدم عنده يعني، وياخذ مدرات البول حتى يخف الاحتقان يعني. أهم شيء ياخذ مدرات بول. الأسبرين ممكن يوقفوا يعني لفترة لبين ما يوقف الدم يعني، وبعدين برجع بياخذوا بعد ما يصير خف الاحتقان الرئتين.